السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، فيديو رقم 5 بارتي 5 من سلسلة شروحات المادة ديال الغولاسيون ايكونوميك انترناسيونال ROE ديال سيمستر 5 اوبسيون ايكونومي. في هذا الفيديو هذا نشوفوا إن شاء الله آخر تيوري بالنسبة لتيوري تراديسيونيل دو كوميرس انترناسيونال. شفنا لا تيوري ديزافونتاج ابسولي ديال ادم سميث، شفنا لا تيوري ديزافونتاج كومباراتيف ديال دافيد ريكاردو، واليوم ان شاء الله نشوفوا اخر تيوري بالنسبه للتيوري تراديسيونيل هو لو موديل ولا تيوري ديال HES. دونك لو موديل دو HES هو جاي من الكلمات، من الحرف الاول ديال الاسماء ديال الناس مالين هاد لي تيوري هادي اللي هما ثلاثه: هيكشر، اولين، سامويلسون. دونك هادو هما مالين هاد لو موديل هادو. في الاول هيكشر واولين هما اللي داروا هاد لو موديل ديال HES، ولكن جا كمل سامويلسون ولي طرافو ديالهم، داكشي علاش كنسموه لو موديل HES. اوسي عنده سميه اخرى هي 2 فوا 2 فوا 2 فوا 2، جوج في جوج في جوج. دونك يعني 2 payés, 2 biens et 2 facteurs de protection. Donc ce modèle ديال HES est basé sur la différence en dotation des facteurs de protection entre les pays. يعني أن لا سبيسياليزاسيون في الكوميرس انترناسيونال كتحدد باش بوغ سو موديل، كتحدد بلا دوطاسيون ديال لي فاكتور دو برودكسيون. يعني ان لي بيي مثلا دوطي اون فاكتور كابيتال غيتخصو في السلع اللي كيحتاجو لو فاكتور كابيتال. باغ كونطخ ان لي بيي دوطي اون فاكتور ترافاي غيتخصو في لي برودوي اللي غيحتاجو لو فاكتور ترافاي. دونك غنشرح لكم ليكسبليكاسيون باش تفهموا اكثر. دونك قلنا هاد لو موديل هذا ديال HES عنده سميه اخرى اللي كنسموه 2 فوا 2 فوا 2. هذا هو سميت لو موديل. هاد 2 يعني 2 بي، 2 بي. عندنا واحد لي بي ان يعني ناسيونال، وعندنا واحد لي بي étrangère. 2 الاخرى كتعني 2 فاكتور دو برودكسيون، 2 فاكتور دو برودكسيون، 2 برودكسيون، 2 فاكتور دو برودكسيون اللي هما فاكتور ترافاي اللي كنرمزو ليه ب ال، وفاكتور كابيتال اللي كنرمزو ليه ب ك. وعندنا هنا 2 يعني 2 بيان، 2 بيان ولا 2 برودوي، 2 بيان. عندنا لي بيان 1 et le bien 2. دونك هادشي اللي كنلعب بهاد لو موديل HES. دونك قلنا عندنا 2 بي، عندنا لو بي ان وعندنا لو بي او. دونك هاد لو بي ان هاد لو بي ان est spécialisé dans la produit B1 et le PE spécialisé dans la produit B2. Le produit B1 هو produit capitaliste، produit ولا bien capitaliste. كيفاش بيان كابيتاليست؟ يعني كابيتاليست يعني هو كيحتاج لو فاكتور كابيتال، كيحتاج كتر بلي لو فاكتور كابيتال. يعني باش تنتج هاد لو بيان واحد خاص ضروري الدوله تكون عندها بزاف ديال لو فاكتور كابيتال. دونك هو كيحتاج لو فاكتور كابيتال. باغ كونطخ ان لو بيان 2 هو برودوي ني با كابيتاليست، يعني برودوي مثلا نيسيسيت لو مان دوفر، كيحتاج لو مان دوفر، يعني كيحتاج الفاكتور ترافاي. دونك لو بي 1 كيحتاج لو فاكتور كابيتال، و بي 2 كيحتاج لو فاكتور ترافاي. يعني ان كتنتج بي 1 و او كتنتج بي 2. دونك هذا هو اول حاجه نبداو بها ديمونستراسيون ديال هاد لو موديل هذا. دونك هذه هي الفكره الاولى نحتاجوها من بعد. دونك هنا عندنا هاد لو بي ان doté en facteur capital.
كيفاش كنعملوا مثلا ان واحد البي دوتي اون فاكتور كابيتال؟ كيعني ان هاد اي ابوندون ان، يعني ان في البي ان في الدولة ان لو فاكتور كابيتال هو فاكتور ابوندون، موجود متوفر، هو اللي كثير. لو فاكتور كابيتال هو اللي كثير. يمكن نقولوا واحد لو بي دوتي اون فاكتور كابيتال، يعني ان لو فاكتور كابيتال اي ابوندون. دونك باغ كونتر انا لو فاكتور ترافاي في هاد البي ان اي رار، يعني رار قليل. دونك الفاكتور كابيتال موجود متوفر، ولكن لو فاكتور كابيتال فاكتور ترافاي اي رار. دونك لو بي ان دوتي اون فاكتور كابيتال. دونك واحد لو فاكتور ابوندون يعني غادي يكون البري ديالو ناقص. الحاجه اللي كثيره كتكون البري ديالها ناقص، والفاكتور اللي كيكون غار يعني البري ديالو غادي يكون طالع. هذا في البي ان، يعني البي ان فاكتور كابيتال رخيص عندهم، والبي ان الفاكتور ترافاي غالي عندهم. علاش؟ لانها دوتي اون فاكتور كابيتال، يعني لو فاكتور كابيتال هو اللي ابوندون. دونك البري ديال لو فاكتور كابيتال غادي يكون نازل، يعني بواحد البري اللي هو فيبل، اللي يكون فيبل ديال الفاكتور كابيتال. باغ كونتر لو كو ديال الفاكتور ترافاي بالنسبه للبي ان اللي فاكتور ترافاي غاغ، اليد العامله قليله، دونك اليد العامله غادي تكون غاليه، دونك البري كيكون طالع، يعني الصالير غاليين. دابا البي او راه العكس ديال البي ان. البي او دوتي اون فاكتور ترافاي، يعني شكون اللي عندها موجود؟ عندها الفاكتور ترافاي موجود، يعني ال اي abondant et quand le facteur capital est rare. En tout cas, rare. Donc, le PE doté en facteur travail. كيفاش دوتي اون فاكتور ترافاي؟ يعني ان لو فاكتور ترافاي فيها ابوندون، موجود، اليد العامله كثيره. باغ كونتر ان الفاكتور كابيتال قليل، دونك فاكتور كابيتال اي رار. دونك فاكتور ترافاي ابوندون يعني هذا البي او البري ديال لو ترافاي غيكون بري ناقص لانها ابوندون موجود، والبري ديال الكابيتال غادي يكون بري طالع. علاش؟ لانها فاكتور رار. دونك ليكو ديال الفاكتور كابيتال في البي او غادي يكون طالعين، وليكو ديال الفاكتور ترافاي غادي يكون نازلين. دونك هذا هو لا كومباريزون اللي لاحظناها. دونك شنو قلنا في هاد ليبيتو هاد الاول؟ قلنا ان البي ان دوت سبيسياليزي دون لا فابريكاسيون ديال بي ان اللي هو بي ان اللي هو برودوي كابيتاليست، وهي عندها دوتي اون فاكتور كابيتال. يعني ان بي دوتي اون فاكتور كابيتال راه خاصها تخصص في لا برودكسيون ديال لي بيان اللي كيحتاجوا الفاكتور كابيتال، وداكشي اللي وقع البي ان. والبي او راه دوتي اون فاكتور ترافاي، هو دوتي اون فاكتور ترافاي، دونك هي كتخصص في لا برودكسيون ديال لي بيان اللي كيحتاجوا الفاكتور ترافاي، كيحتاجوا اليد العامله. دونك يعني ان البي دوتي اون فاكتور كابيتال doit spécialiser dans la production des biens nécessite un facteur de capital. Par contre, un pays doté en facteur travail doit spécialiser dans la production des biens qui ont le facteur travail. Donc le modèle HES montre que les pays mieux dotés en facteur travail ont intérêt à se spécialiser dans la production des biens qui nécessitent la main d'œuvre. L'exemple chine. داكشي اللي قلنا ان لي بي، هذا الموديل كيبين بان دوك الدول اللي هو ميو دوتي اللي عندهم الفاكتور كابيتال موجود، عفوا le facteur travail موجود، on a intérêt à se spécialiser dans la production des biens qui nécessitent les main d'œuvre. دونك هذا ليكزامبل شيني. الدول اللي عندهم الفاكتور كابيتال الفاكتور ترافاي موجود، يعني دوتي موجود عندهم، دونك خاصهم يتخصصوا في السلع اللي كيحتاجوا يد عامله. علاش؟ لان اليد العامله كتكون رخيصه، دونك خاصهم يتخصصوا في هذا الدومين هذا لان كينقص لهم ليكو. باغ كونتر ان les pays mieux dotés en facteur capital ont intérêt à spécialiser dans la production à forte intensité capitaliste. يعني les pays les mieux dotés اللي هما احسن بالفاكتور كابيتال دونك خاصهم يتخصصوا في السلع اللي كيحتاجوا لو فاكتور كابيتال. دونك selon ce modèle, et le modèle de HES,
chaque État doit spécialiser, produire et exporter. Fâche, les biens nécessitant un facteur de production rare, abondant عفوا. يعني les pays اللي عندهم le facteur abondant خاصهم يتخصصوا في الصناعة في البرودكسيون الاكسبورتاسيون ديال لي بيان اللي كيحتاجوا واحد لو فاكتور abondant عندها في البلاد. يعني les pays doivent spécialiser dans la production et la spécialisation et l'exportation des produits nécessitant un facteur de production abondant. Les pays dotés en facteur capital, ont un facteur capital abondant, sauf si là, les le facteur capital. Par contre, les pays dotés en facteur travail, sont faciles à le facteur travail. L'État également a l'intérêt à importer les biens qui nécessitent un facteur de production rare. Maintenant, une دولة عندها le facteur rare, واحد الفاكتور rare. داك لو فاكتور rare هذيك لا برودكسيون اللي كيحتاجوا هاد لو فاكتور rare خاصها تمشي تستوردهم. علاش؟ لأنها يطلعوا لها بواحد التكلفة كبيرة. دونك خاصها تمشي تستوردهم. دونك باش نغيزيمي هاد لا تيوري دو اش او اس، تيوري دو اش او اس كتقول لك ان لا سبيسياليزاسيون باش كتحدد بلا ديفيرون دو لا دوتاسيون دو فاكتور برودكسيون. يعني لي بي دوتي اون فاكتور كابيتال خاصهم يتخصصوا في السلع اللي كيحتاجوا لو فاكتور كابيتال، ولي الدول اللي كيحتاجوا اللي دوتي اون فاكتور ترافاي خاصهم يختصوا في السلع اللي كيحتاجوا الفاكتور ترافاي. باغ اكزومبل لاشين موجود فيها اليد العامله كثيره ميو دوتي اون فاكتور ترافاي، وحتى اليد العامله عندها رخيصه. دونك لاشين خاصها تخصص في السلع اللي كيحتاجوا اليد العامله. باغ اكزومبل لا تكستيل، مثلا صناعه النسيج، صناعه الالبسه. هاد الالبسه راه كيحتاجوا اليد العامله، كتحتاج اليد العامله بزاف. دونك غادي خاصها تتخصص مثلا في الاندستري ديال التكستيل اللي بيوما في الصناعه ديال النسيج والالبسه. علاش؟ لان لو فاكتور ترافاي موجود عندها، وهاد الصناعه كتحتاج اليد العامله. باغ كونطخ مثلا شفتوا ليكزومبل ديال الالمان ميو دوتي اون فاكتور كابيتال. الالمان راه دوله متقدمه في لو فاكتور كابيتال، يعني عندها واحد البروغري تكنيك، عندها واحد التكنولوجي كبيره. دونك لو فاكتور كابيتال موجود عندها. باغ كونطخ لو فاكتور ترافاي قليل. دونك الالمان راه كتخصص في الصناعه ديال السيارات، ها مرسيدس، ها فولكسفاغن اكسيتيرا. دونك الصناعه ديال السيارات كتحتاج لو فاكتور كابيتال كثر ماشي لو فاكتور ترافاي. دونك l'allemand est mieux doté en facteur capital. داكشي علاش كتخصص الصناعه ديال لي برودوي اللي كيحتاجوا لو فاكتور كابيتال. دونك selon ce modèle de HES, les pays mieux dotés en facteur travail doivent spécialiser dans les biens nécessitant un facteur de travail. Par contre, les pays mieux dotés en facteur capital spécialisés dans la production des biens nécessitant un facteur capital. Donc les pays doivent exporter et produire les biens nécessitant un facteur de production abondant. Par contre, importer les biens nécessitant un facteur de production rare. Donc هذا هو. دابا نشوفوا لي برولونجمون دي موديل اش او اس، يعني دي تيوري اللي دعموا لينا هاد لا تيوري ديال اش او اس. اول تيوري غنبداو بها هي لو تيوريم دو ستوبلر-Samuelson. Pour le théorème de Stopler-Samuelson, le commerce international conduit à une confrontation des prix des produits fabriqués entre les deux pays NE. يعني هادوك لي بي NE ما كيتلاقاو لي برودوي ديالهم في لو مارشي selon le commerce international في اطار التجاره الدوليه. هادوك لي برودوي ديال تيكون واحد لا كونفرونطاسيون اونتر لي بري دي برودوي ديالهم، برودوي ديال ان و برودوي ديال او، كيكون واحد لا كونفرونطاسيون بيناتهم selon le commerce international. Donc هذه أول فكرة. Donc à terme ce phénomène conduit à unifier le prix des biens vendus et l'égalisation des produits des prix des facteurs de production. يعني أن هذا الفينومين هذه ديال la confrontation entre les prix ديال les produits ديال les pays NE كيتلاقاو selon le commerce international. donc كيتلاقاو شنو كيوقع لينا؟ كيكون عندنا التوحيد ديال لي بيان فوندي، يعني البري لي بيان ديال البي ان غيساوي لي بيان ديال البي او. ايليغاليزاسيون دو كوا؟ ايليغاليزاسيون دي بري دي فاكتور دو برودكسيون، يعني لي هذوك لي دو بي عندهم لي فاكتور دو برودكسيون غادي يكونوا ايغاليزي. ceci sont mobilité internationale de ces facteurs. Le mécanisme est le suivant. donc هذا واحد الشيما نشرحوا فيه هذا لو تيرم دو Stopler-Samuelson. donc le facteur abondant plus utilisé que le facteur rare. واحد l'état toujours واحد الدوله قلنا selon le modèle HOS toujours le facteur abondant كيتستعمل اكثر من لو فاكتور غا. علاش؟ لان لو فاكتور ابوندون كيكون رخيص والفاكتور غا كيكون غالي. دونك بهذا لو فينومين ديال لا كونفرونطاسيون selon
le commerce international perd les pays. Un chose qui dit que le facteur abondant devient rare et son prix augmente. Donc le facteur abondant qui تستعمل يولي rare والثمن ديالو عاد يطلع. Par contre le facteur rare داك le facteur اللي قليل وما كانش تستعمل يولي abondant يولي متوفر. Donc le prix ديالو غادي ينقص. Donc هادشي كيؤدي لégalisation des prix des facteurs. يعني يولي le facteur rare كيساوي le facteur abondant. Donc هذه هي la théorème de Stopler-Samuelson. Ensuite, je vois le théorème de Rybczynski. Le théorème de Rybczynski. Donc, selon ce théorème de Rybczynski, le changement dans la dotation en facteur de production d'un pays impacte la spécialisation des pays. يعني باش بغى يقولنا ريبزينسكي بيقولنا بان هذوك واحد مثلا واحد البيي دات شونجمون دو لا دوتاسيون ان فاكتور برودكسيون مثلا بدلات لا دوتاسيون هي كانت دوتي اون فاكتور كابيتال ولا دوتي اون فاكتور ترافاي. دونك هاد لو شونجمون ديال لا دوتاسيون غادي امباكتي لا سبيسياليزاسيون دي بيي. لي بيي ما غاديش تبقى سبيسياليز. نشدو اكزومبل مثلا بالصين مثلا. بالصين راه كانت الصين ميو دوتي اون فاكتور ترافاي. دونك كتنتج السلع اللي كيحتاجوا يد العامله. مثلا قلنا التكستيل كتنتج الحوايج اكسيتيرا. السلع اللي كيحتاجوا يد العامله. دابا ولات ان الشونجمون ديال لا دوتاسيون يعني الصين ولات ميو دوتي اون فاكتور كابيتال. دونك شنو غيوقع هنايا؟ لا سبيسياليزاسيون ديال الصين غتغير. غتولي الصين سبيسياليزي مثلا دون لا برودكسيون ديال لي فواتير ديال لي زورديناتور ديال لي برودوي الكترونيك. علاش شنو السبب ديال هادشي؟ ها هو لو شونجمون ديال لا دوتاسيون ديال لي فاكتور دو برودكسيون. دونك لو شونجمون ديال لا دوتاسيون دو فاكتور برودكسيون ديال واحد البيي امباكت لا سبيسياليزاسيون دي بيي. مثلا الالمان عندها لو فاكتور كابيتال هو اللي ابوندون. دونك هي متخصصه في الصناعه ديال السيارات. دونك هناك وقع لنا واحد لو شونجمون في لا دوتاسيون. يعني مثلا الالمان ولات دوتي اون فاكتور ترافاي. دونك هاد لو شونجمون ديال لا دوتاسيون غادي امباكتي لا سبيسياليزاسيون ديال الالمان. الالمان ماغاديش تولي سبيسياليزي في لا برودكسيون ديال لي فواتير. غتولي سبيسياليزي مثلا في لا برودكسيون ديال التكستيل لان التكستيل راه تحتاج ليد العامله. دونك هذه هي لو تيرم دو ريبزينسكي. اخر النظريه اللي نشوفوا هي واحد لو كريتيك ديال لو موديل اش او اس. لو كريتيك هو اللي دارو ليونتيف. دارو في لو بارادوكس دو ليونتيف يعني المفارقه ديال ليونتيف. نشرح لكم لو بارادوكس دو ليونتيف. دونك هاد ليونتيف دار لنا واحد ليتود على ليكونومي ديال امريكا ديال يو اس اي. شنو لاحظ لينا بان امريكا ميو دوتي اون فاكتور كابيتال. يعني فاكتور كابيتال هو لي ابوندون في امريكا. يعني امريكا ميو دوتي اون فاكتور كابيتال. باغ كونطخ ان لو فاكتور ترافاي هو غار قليل. دونك l'Amérique, les États-Unis, est mieux doté en facteur capital. Donc, le facteur capital abondant, le facteur travail rare. Yani, le prix du facteur capital a du compte baisse, bas, le prix du facteur travail a du compte élevé. Donc, selon la théorie de la HES, donc, America s'est spécialisé dans la production ديال لي بيان اللي كيحتاجوا الفاكتور كابيتال. هذا عدل ليكسبورطاسيون ديال لي بيان اللي كيحتاجوكا. وفي المقابل عادي تستورد لي بيان اللي كيحتاجوا الفاكتور غار. هذا الشيء على حسب لا موديل دو اش او اس. دونك ليونتيف هادشي لاحظ لان امريكا دوتي اون فاكتور كابيتال mieux doté en facteur capital que le facteur travail. Donc, à la théorie de l'HES, l'Amérique a la spécialisation de spécialiser dans la production et l'exportation des produits qui ont le facteur capital. Donc, elle a les produits qui ont le facteur capital et les produits qui ont le facteur travail. ولكن من جا ليونتيف شاف لنا les échanges
ديال لي ستركتور ديال ليشونج ديال امريكا، لي زيشونج كوميرسيو ديال امريكا، تلقى بان امريكا شنو كتصدر لي برودوي لي بيان اللي كيحتاجوا لو فاكتور طرافاي، وكتستورد لي بيان اللي كيحتاجوا لو فاكتور كابيتال، دونك هذا راه بارادوكس، هذه راه مفارقه، تناقض. لان على حسب لا تيو ديال اش او اس راه امريكا تصدر لي برودوي اللي كيحتاجوا لو بيان لو فاكتور كابيتال، وتستورد لي برودوي اللي كيحتاجوا لو فاكتور طرافاي، لانها ميو دوتي اون فاكتور كابيتال. ولكن تلقى بان امريكا العكس، امريكا كتصدر لي برودوي اللي كيحتاجوا لو فاكتور طرافاي، وكتستورد لي برودوي اللي كيحتاجوا لو فاكتور كابيتال. دونك هذه واحد لو بارادوكس، هذه مفارقه. يعني هذه كتبين لنا بان لا تيوري ديال اش او اس ماشي تيوري صحيحه، ني با واحد لا تيوري صحيحه، لان كاين واحد المفارقات. ماشي ديما هذاك الشيء اللي كيصدق. ان بي دوتي اون فاكتور ابوندون خاصك تخصص في الصناعه ديال هذا الفاكتور ابوندون. دونك هذه هي المفارقه ديال ولا بارادوكس ديال ليونتيف. Liontiev constate que les États-Unis, mieux dotés en facteur capital que le facteur travail. Liontiev constate que les USA exportent les biens incorporant plus de capital, importent les biens incorporant plus de capital. يعني كتصدر السلع اللي كيحتاجوا الترافاي، وكتستورد السلع اللي كيحتاجوا لو كابيتال. دونك pour Liontiev, malgré que les États-Unis est mal doté en facteur travail, هي ما عندهاش ماشي دوتي اون فاكتور travail، عندها لو فاكتور travail rare، mais elle exporte les biens nécessitant plus de travail. واخا هي عندها لو فاكتور travail rare، ولكن راه كتصدر السلع اللي كيحتاجوا الفاكتور travail. علاش؟ car les États-Unis prend en compte non seulement le nombre de travailleurs mais aussi leur efficacité. امريكا ما كتشوفش لينا لو نومبر دو travailleurs واش هذا الفاكتور غار ولا لا. واخا هو لو فاكتور طرافاي عندها غار، ولكن هذوك الخدامه اللي عندها راه عندهم لي كاباسيتي، عندهم لي كومبيتونس، يعني عندهم ليفيكاسيتي. يقدر واحد العامل امريكي يدير الخدمه اللي كيديرها 1000 صيني. واخا الصين راه ميو دوتي اون فاكتور طرافاي، راه امريكا واخا مال دوتي اون فاكتور طرافاي، راه هذاك العامل الامريكي عنده ليفيكاسيتي. دونك امريكا ما كيشوفوش لو نومبر دو طرافايور، مي كيشوفوا لور efficacité. Ces travaux de Liontiev montrent qu'il y a un paradoxe entre les facteurs de production et l'exportation de la tire de HOS. Et cela confirme que la mode de HOS n'est pas toujours valable. يعني كاين واحد البارادوكس في المناقضه، داكشي اللي كيقول HOS راه ماشي ديما هو اللي صحيح. بالنسبه لي ليميت ديال الموديل HOS، اول ليميت هو هذا اللي قلنا دابا، البارادوكس ديال ليونتيف. La dotation en facteur n'est pas le moteur de la spécialisation، يعني ماشي هو السبب ديال السبيسياليزاسيون. هذا بينو لو بارادوكس ديال ليونتيف، هذا اول ليميت. ليميت ثاني هو هذيك لا تيوريم دو ستوبلر سامويلسون sur l'égalisation des prix des facteurs. هاد التيوريم هادي ne sont pas toujours prouvés par les études empiriques. شي وحدين داروا واحد ليتيد امبيريك بينوا بان داكشي اللي قالوا ستوبلر سامويلسون راه ماشي ديما كاين. دونك هادو ليميت ديال لو موديل اش او اس. نتمنى انكم فهمتوا هذه الاكسبليكاسيون. دابا نكون سالينا لا تيوري تراديسيونيل دو كوميرس انترناسيونال اللي هضرنا فيها على لا تيوري ديال ادم سميث لي زافونتاج ابسولي، لا تيوري ديال دافيد ريكاردو ديال لي زافونتاج كومباراتيف، ولا تيوري ديال الاش او اس ديال هيكشر اولين سامويلسون. ان شاء الله ابتداء من الفيديو المقبل غنشوفوا لي تيوري ريسونت ديال لا كوميرس انترناسيونال. لي تيوري ريسونت اللي قلنا غادي يهضروا لينا على الكوميرس انترا برانش، يعني لي كوميرس ديال برودوي ايدونتيك اونتر لي بيي. aussi يديروا لنا لاناليز ديال الكوميرس انترناسيونال دي كوتي دو لا دوموند، لان لي تيوري تراديسيونال داروا لنا لاناليز دي كوتي دو لوفر، وتكلموا لنا على الكوميرس انتر برانش، يعني لي كوميرس ديال لي برودوي ديفيرون. هادشي ديجا شرحته. ان شاء الله في الفيديو المقبل غندير لكم لي تيوري تراديسيونيل.